قبل ما نبدأ في توضيحين. الإذاعة وحدة إعلامية مستقلة هدفها تخدم الثورة باستقلالية وانفتاح على كل الأجسام والتيارات، فالإذاعة بتعتبر نفسها واحدة من المنصات الإعلامية لقوى الثورة والمجتمع المدني، يعني لا جهة تنظيمية، لا دايرة تبقى تجمع مهنيين جديد، ولا دايرة تبقى واجهة لحراك 30 يونيو. المبادرة دي ما دايرة تقول لك أطلع الشارع في 30 يونيو أو ما تطلع، هي بس بتقدم مقترح لشكل الحراك اللي حيبدأ من 30 يونيو بغض النظر عن إنك حتعبر عن مطالبك كيف. فالمبادرة دي ما محصورة على يوم 30 يونيو بس، لكن فكرتها مبنية على إنه يوم 30 يبقى بداية لمرحلة جديدة في الحراك الثوري لثورة ديسمبر المجيدة. الملف الأساسي للمبادرة موجود في صفحة الإذاعة، والفيديو ده عبارة عن تلخيص له. أغلبنا كثوار عايزين نطلع في يوم 30 يونيو عشان نستعيد ذاكرة الموكب العظيم بتاع السنة الفاتت، ونأكد إنه ثورتنا لسه مستمرة، وعشان نقدم مطالب بنفتكر إنها ضرورية لاستكمال مهام الثورة. لكن في أسئلة. المطالب دي نحن موجهينها لمنو؟ ومنو المفروض ينفذها؟ وحنتابع تنفيذها كيف؟ ولو ما تحققت حنعمل شنو؟ إذا طلعوا معانا الكيزان الحنك شنو؟ هل ممكن العساكر يستغلوا الموكب ده كتفويض الانقلاب؟ المبادرة دي بتجاوب على الأسئلة دي. عشان حراك 30 يونيو وما بعده يكون مجدي في تحقيق مطالبنا دي، مفروض يكون حراك دستوري، حراك فعال. بدستوري قصدنا انه حراك 30 يونيو يكون محكوم بالوثيقة الدستورية اللي توقعت بين قوى الحرية والتغيير والمجلس العسكري، لأنه الوثيقة الدستورية دي فوق مشاكلها واختلاف الثوار حولها، لكن بحكم الواقع بقت هي الحد الفاصل بين قوى الثورة والقوى المضادة للثورة. فشعارات زي تسقط الحرية والتغيير، تسقط حكومة حمدوك، أو تسقط ثالث، هي شعارات فوق دستورية بتهدد المكاسب الثورية الموجودة وبتفتح الباب لقوى الثورة المضادة. أما فعال فبنقصد بها إنه الحراك يكون بيقدر يحقق أهدافه بإنه مطلبه يكون موجه، جذري، دقيق ومربوط بمهلة زمنية، وتوعوي. يعني شنو موجه؟ يعني المطالب دي دايرين نمشي بيها لجهة محددة هي المسؤولة من تنفيذها. منو الجهة دي؟ العساكر؟ الحكومة؟ ولا الحرية والتغيير؟ الجهة المفروض تتوجه لها المطالب دي هي الحرية والتغيير، لا العساكر لا الحكومة. ما العساكر؟ لأنه الطموح السلطوي للمجلس العسكري وسعيه لعسكرة الحياة السياسية والاقتصادية هو خصمنا، لكن حقيقة ما مشكلتنا. نحن كل مشاكلنا واللي بتعبر عنها مطالبنا دي سبب ضعف الأداء السياسي والتنفيذي للفصيل المدني في مجلس السيادة ومجلس الوزراء ومن وراهم الحرية والتغيير. لأنه الفصيل المدني ما قادر يستفيد من قيمة الشارع وسنده له في استكمال مهام الثورة، بالرغم من السند غير المسبوق اللي قدمته الجماهير في ديسمبر لتحالف الحرية والتغيير وحكومة الثورة. فهنا سلطة العساكر ونفوذهم قاعدة تتمدد في الفراغ اللي كان مفروض تملاه القوى السياسية، وبالتالي عشان المطالب دي تتحقق نحن محتاجين نمشي لجهة نقول لها اعملي كده، مش نمشي لجهة نقول لها ما تعملي كده. وما الحكومة؟ لأنه ببساطة الحرية والتغيير هي الجهة اللي اختارت الحكومة، وهي اللي بتديها البرنامج، وهي اللي بتستبدل أي وزير إذا بقت في حوجة، سواء هسه أو حتى بعد ما يتشكل المجلس التشريعي. الصفة الثانية لمطلب الحراك المدني الفعال إنه جذري، يعني بيخاطب السبب الأساسي ورا المشكلة اللي بيعبر عنها المطلب ده. عشان نشرح الفكرة دي خلينا نمسك واحد من أكثر المطالب اللي بينادوا بها الثوار، مطلب التعجيل بتشكيل المجلس التشريعي. إذا مشكلتنا هسه هي عدم الرقابة على الحكومة، فمعناها مفروض تشكيل المجلس التشريعي لو كان مطلب جذري يحل المشكلة دي. لكن لو فكرنا حنلقى إنه المطلب ده ما جذري، لأنه حتى لو يتحقق ما حيحل مشكلة عدم الرقابة. ليه؟ أولاً لأنه حيتشكل في ظل عدم وجود برنامج تفصيلي واضح للفترة الانتقالية، وبالتالي ما حنعرف نقيم الوزراء بناء على شنو. وهنا المشكلة الأساسية إنه الحرية والتغيير ما عندها آلية منهجية تشاركية شفافة تخليها تستفيد من خبرات كافة السودانيين في الداخل والخارج في صياغة برنامج للانتقال يبقى مرجعية للدور الرقابي للمجلس التشريعي. ثانيا
النواب اللي حتختاروا بالحرية والتغيير حتختاروا بنفس طريقة الوزراء والسيادي اللي كان فيها مشاكل سببت في الضعف الحالي في إدارة الانتقال. المشكلة الأولى هي إنه عملية الاختيار نفسها ما محكومة بمنهج، وده واضح في إنه ما تمت الإشارة لمتطلبات أي منصب عشان نقدر نقيم مناسبة مؤهلات المرشحين للمنصب المعين. وده ظهر في إنه الحرية والتغيير كانت شايفة مثلا إنه في زول واحد مؤهلاته بتخليه كفء كوزير لشؤون مجلس الوزراء، وفي نفس الوقت كفء كوزير للتجارة والصناعة. المشكلة الثانية هي إنه الأسامي اللي اتقدمت لمجلس السيادة ومجلس الوزراء كانت بتجي حصريا بترشيح ودعم من مكونات الحرية والتغيير عبر توازنات سياسية وحملات مسيسة في السوشيال ميديا، بدل ما تكون عملية تشاركية منفتحة على كل الكفاءات الوطنية حتى من خارج دوائر علاقات الحرية والتغيير. المشكلة الثالثة هي إنه عملية الاختيار دي ما كانت شفافة. يعني مثلا الاجتماعات اللي حصلت فيها عملية الاختيار دي لا كانت منقولة مباشر صوت وصورة، ولا اتعملت بعدها مؤتمرات صحفية ورتنا بوضوح الطريقة اللي حصل بها الاختيار النهائي. النوع ده من الشفافية لو كان موجود كان حيتشكل ضغط على مكونات الحرية والتغيير يعلي المصالح الوطنية فوق الأجندة اللي أدت لمحاصصات حزبية في عملية الاختيار. وحس المشكلة إنه حتى بعد ما تم تشكيل مجلسي السيادة والوزراء، الحرية والتغيير ما خدت أي آلية منهجية تشاركية شفافة لتقويم ومحاسبة واستبدال شاغلي هياكل السلطة الانتقالية. غياب الآلية دي اتجسد بوضوح في تعيين زول في منصب ونقله لمنصب تاني وإعادة تعيينه لمنصب ثالث من غير ما نعرف يتعين ليه واتنقل ليه وتمت إعادة تعيينه ليه. وبالتالي لو المجلس التشريعي تشكل من غير ما المشاكل الثلاثة دي تتحلى حتظهر فيه نفس المشاكل بتاع ضعف الأداء الحاصلة في مجلس السيادة والوزراء، وما حيقدر يؤدي الدور الرقابي المطلوب منه. ثالثا لأنه الحرية والتغيير برضو ما عندها آلية منهجية تشاركية وشفافة لاتخاذ القرار وإدارة الخلاف، غياب الآلية دي حينقل الصراعات الظهرت بين مكونات الحرية والتغيير للمجلس التشريعي، وده حيضعف الدور الرقابي للمجلس التشريعي، لأنه النواب حيبقوا أدوات للصراع بدل ما يبقوا بيعبروا عن رأي موحد لإدارة ملفات الانتقال. رابعا لأنه الحرية والتغيير ما عندها قنوات منهجية تشاركية شفافة تضبط علاقتها مع ممثليها داخل هياكل السلطة الانتقالية، ما حيكون في أي قيمة للأغلبية بتاعت 67% في المجلس التشريعي. فحيحصل في المجلس التشريعي نفس اللي حصل في مجلس السيادة، البيقوا فيه والمدنيين بيتصرفوا كأفراد مستقلين بدل يعبروا عن رأي موحد للحرية والتغيير. الحاجة دي للأسف بتخلي نضالنا اللي خضناه من يوم 11 أبريل لحد موكب 30 يونيو اللي فات يفقد قيمة أساسية ضحوا من أجلها شهدائنا، اللي هي حيازة أغلبية مدنية في مجلس السيادة والمجلس التشريعي. وعليه مطلب تكوين التشريعي ده ما جذري، لأنه ما بيخاطب المشكلة الجذرية زي ما وضحنا. وفي الحقيقة المطالبة به من غير حلحلة المشاكل المؤسسية بتاعة الحرية والتغيير بيبقى ما مفيد، ده لو ما بقى مضر عديل. لأنه الخطورة في تشكيل المجلس التشريعي تحديدا هي إنه لو يتشكل غلط ما في طريقة يتصلح تاني، لأنه بحسب الوثيقة الدستورية التشريعي بيتشكل مرة واحدة وتاني ما بيتغير لحد نهاية الفترة الانتقالية، بعكس هياكل السلطة الثانية الممكن كلها تتغير. الكلام ده بيقول إنه المشكلة الأساسية هي ما عدم تشكل المجلس التشريعي، لكن هي لا مؤسسية الحرية والتغيير اللي بتتجسد في انعدام الثلاثة قيم دي في الأربعة مستويات دي. ورغم إنه هنا نحن اتناولنا مطلب التعديل بتشكيل المجلس التشريعي بس، لكن في الكتيب شرحنا بالتفصيل لا مؤسسية الحرية والتغيير، وورينا كيف إنه اللا مؤسسية دي هي المشكلة الجذرية ورا كل المشاكل اللي بتعبر عنها مطالبنا. وهنا الفكرة المركزية في المبادرة بتقول إنه عشان حراك 30 يونيو ما بعده يكون فعال مطلبه مفروض يكون البناء المؤسسي للحرية والتغيير. وده ما بيعني إنه نتنازل عن مطالبنا، لكن بيعني بدل ما نقول مطلبنا هو تشكيل المجلس التشريعي نقول
البناء المؤسسي للحرية والتغيير من أجل تشكيل المجلس التشريعي، ونكرر الحاجة دي مع كل المطالب الثانية اللي اتفقوا عليها الثوار. الصفة الثالثة للحراك المدني الفعال إنه دقيق ومربوط بمهلة زمنية. الكلام ده معناه إنه نحدد العملية المطلوبة لتحقيق المطلب، ونخط لها مقاييس، ونحدد المخرجات المنتظرينها منها، ونربط العملية والمخرجات بمهلة زمنية محددة. لو اتفقنا إنه حراك 30 يونيو وما بعده مفروض يستوعب مطالبنا كلها تحت المطلب الجذري بتاع البناء المؤسسي للحرية والتغيير، فالمبادرة بتقترح إنه العملية المطلوبة لتحقيق المطلب الجذري تكون انعقاد مؤتمر جامع للبناء المؤسسي للحرية والتغيير، يكون بمشاركة لجان المقاومة ولجان التغيير والخدمات، النازحين ومتضرري الحروب، أسر الشهداء، الكفاءات الوطنية، وكل مكونات الحرية والتغيير الحالية دون استثناء، بما فيها مكونات الحرية والتغيير في الولايات. أما المقاييس المقترحة المفروض تتم بها العملية دي هي إنه تتم الدعوة للمؤتمرين للمشاركة بمقترحاتهم بطريقة منهجية، ويتم إشراك أصحاب المصلحة من الشعب السوداني بالانفتاح على كافة كفاءاته الوطنية ذات الصلة دون حصرها في الكفاءات الحزبية ودوائر علاقات الأحزاب، وإنه يتم نقل كل جلسات المؤتمر بشفافية على الهواء مباشر صوت وصورة. والمؤتمر ده يطلع ب3 مخرجات: مجلس مركزي جديد، لجان أو هيئات مساعدة للمجلس المركزي الجديد تضمن تمثيل كافة الفئات المشاركة في المؤتمر، وثائق حاكمة لإدارة مهام الحرية والتغيير تضمن لنا إنه يبقى فيه برنامج واضح موحد وواقعي للانتقال يحقق مطالبنا، بروتوكول لآلية مؤسسية لاختيار وتقويم ومحاسبة واستبدال شاغلي هياكل السلطة الانتقالية، بروتوكول لآلية ديمقراطية مؤسسية لاتخاذ القرار وإدارة الخلاف السياسي داخل الحرية والتغيير يضمن عدم تمدد الخلاف لممثليها في هياكل السلطة الانتقالية، بروتوكول لآلية للقنوات المؤسسية الضابطة للعلاقة بين الحرية والتغيير وممثليها في هياكل السلطة الانتقالية. والمهلة الزمنية للمطلب ممكن تتحدد بأنه يجي رد من المجلس المركزي الحالي للحرية والتغيير عبر مؤتمر صحفي بحضور ممثلي الكتل ال5 الحالية، وإنه الرد ده يكون في تاريخ لا يتجاوز يوم 10 يوليو 2020، ويحدد ميعاد لانعقاد المؤتمر الجامع للبناء المؤسسي للحرية والتغيير بحيث انه يعقد في مدة اقصاها 3 شهور. وهنا قيمة ربط تحقيق المطلب بمهلة زمنية هو انه بيدينا منطق واضح لمتابعة الاستجابة للمطالب والتصعيد بمزيد من الضغط في حال عدم الاستجابة، لأنه الجماهير حتستأنف حراكة إذا ما تمت الاستجابة من المجلس المركزي بحلول يوم 10 يوليو. التدقيق اللي فصلناه في عملية ومخرجات وربطناه بمهلة زمنية ده مجرد اقتراح مفتوح لنقاش واتفاق الثوار، الهدف الأساسي منه كان توصيل الفكرة. الصفة الرابعة في الحراك المدني الفعال إنه توعوي، بمعنى إنه بيساهم في رفع وعي الجماهير بقضاياها. فالمطلب الجذري بتاع البناء المؤسسي للحرية والتغيير دوره التوعوي بيتمثل في إعلان استقلال قوى الثورة والمجتمع المدني عن واجهته السياسية، لأنه بعد توقيع الاتفاق في 17 أغسطس دور المجتمع المدني اختلف عن دور الحرية والتغيير في الطريق نحو تسوير جهاز الدولة بتحويله من جهاز سلطوي استعماري بيستخدم الجماهير لجهاز ثوري تحرري بيخدم الجماهير ويتبنى مصالحها الثورية. لحد يوم 11 أبريل شاغل جهاز الدولة كان المؤتمر الوطني، ومن يوم 17 أغسطس الحرية والتغيير بقت هي شاغل جهاز الدولة، لكن بالرغم من كده جهاز الدولة لسه ما تحول لجهاز ثوري، والدليل إنه لسه ما حقق مطالبنا الثورية. عشان كده القيمة التوعوية للحراك الحيدة في 30 يونيو بتتمثل في إعلان استقلال المجتمع المدني عن الحرية والتغيير بتبنيه لأجندة تثوير القوى السياسية، عشان القوة دي تقدر تثور جهاز الدولة ويبقى جهاز بيرعى أحلامنا في الحرية والسلام والعدالة. زادنا في المرحلة الجديدة دي من الحراك الثوري الدستوري الفعال الحيبدأ من 30 يونيو
والهدف تثوير القوى السياسية عشان تقدر تثور جهاز الدولة هو المقولة الخالدة لشهيدنا وليد عبد الرحمن: انتوا اشتغلوا شغلكم ونحن بنشتغل شغلنا. فبنقول للقوى السياسية استلهاما من مقولة الشهيد وليد: انتوا اشتغلوا شغلكم في تثوير الدولة ونحن بنشتغل شغلنا في تثويركم. أكبر قيمة بتجسد جملة الشهيد وليد هي إعلانه لمجتمع مدني قاعد في السودان، مجتمع مدني واعي بأنه دوره ما بيجيب في إسقاط الدكتاتورية، لكن عنده مهمة تاريخية هي بناء السلام والديمقراطية. مجتمع مدني قادر يجبر الأحزاب السياسية إنها ترتقي لمستوى قيم الثورة وتتجسد الديمقراطية والمؤسسية، وقادر برضو يجسدها داخل تكويناته القاعدية نفسها عشان نصل لدولة القانون والمؤسسات المدنية الديمقراطية. وزي ما هزمنا المستحيل في 30 يونيو الفات وقدرنا نركع سلطوية المؤسسة العسكرية، محتاجين في 30 يونيو ده نعيد تعريف الممكن ونعلن استقلال المجتمع المدني السوداني عن القوى السياسية. أخيرا نحن عايزين نقول للشهيد وليد إنه بعد سنة من رحيلك لسه سامعين صوتك وإنت بتقول لنا إنه الحل هو إنه نحن نشتغل شغلنا.